ما سعى بين الصفا والمروة الساعي فأدرك الظفر. الله أكبر. ما وقف الحجيج بعرفات وصفوا من الآثام والكدر. الله أكبر. ما ازدلفت الجموع إلى مزدلفة والتقى المسا وذكروا الله عند المشعر. الله أكبر. ما رموا جمرة العقبة واقتفوا نثر. الله أكبر. ما نحر الحاج وحلقوا وتحللوا التحلل الأول والأكبر. الله أكبر. ما ضحى لله مضحي ونحر. الله أكبر. ما أتم الحاج مناسكهم ونالوا الجزاء الأوفر. أما بعد، عباد الله، خير ما يوصى به الأنام وتقوى الملك العلام. فاتقوا الله في الغيب والشهادة تفوزوا بالحسنى وزيادة. واحمدوا الله على هذا الدين العظيم واشكروه في هذا العيد السعيد. فعيدنا شكر لله على عطاياه. عيدنا توحيد خالص لله رب العالمين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. عباد الله، إن العيد من شعائر الإسلام العظيمة الظاهرة، والعيد يتضمن عددا من المعاني والمقاصد الجليلة، ومن ذلك توحيد الله تعالى وإفراده بالعبادة في الدعاء والخوف والرجاء والاستعاذة والاستعانة والتوكل والرغبة والرهبة والضغط والنظر وغير ذلك من أنواع العبادة، وهو تحقيق معنى لا إله إلا الله المدلول عليه بقوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. ومن مقاصد العيد تحقيق معنى شهادة أن محمدا رسول الله التي ننطق بها في التشهد في صلاة العيد وغيرها من الصلوات. ومن مقتضى هذه الشهادة طاعة أمر النبي صلى الله عليه وسلم واجتناب نهيه وتصديق أخباره وعبادة الله بما شرع مع محبته وتوقيره واتباع سنته في كل ما يتعلق بالعيد من الصلاة والنحر ومداومة الذكر وغير ذلك. قال تعالى: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، إن من مقاصد العيد ومنافعه العظمى التواصل بين المسلمين والتزاور وصلة الأرحام والتراحم والتعاون والتعاطف والتسامح فيما بينهم وتقارب القلوب وارتفاع الوحشة وانتفاء نار الأحقاد والضغائن والحسد. فعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قيل يا رسول الله أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: فما مخموم القلب؟ قال: هو التقي النقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. رواه ابن ماجه والبيهقي بإسناد صحيح. فأفشوا السلام وآتوا الطعام وتصافحوا وتصالحوا ولينوا وتواضعوا وتبسموا وتراحموا واحفظوا حق الجوار، تفقدوا المريض والمحتاج وصلوا الرحم وأطعموا الجائع وآتوا الفقير وأوفوا للناس حقوقهم وأموالهم وآتوا حق الأجير وزيدوا من بركم بوالديكم وأحسنوا إليهما خاصة عند الكبر واستوصوا بالنساء خيرا فقد أوصى بهن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، عيد الأضحى ترتبط فيه أمة الإسلام بتاريخها المجيد، فأنتم معاشر المسلمين على الدين القيم ملة الخليل إبراهيم عليه الصلاة والسلام ودين المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. وعيد الأضحى يربطكم بهذين الجليلين والنبيين الكريمين عليهما الصلاة والسلام. فقد قال الله تعالى عن قصة فداء إسماعيل عليه السلام: وفديناه بذبح عظيم. وقد ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وصلى وكبر. رواه البخاري. لهذا يشرع للمسلمين في هذا اليوم العظيم نحر الأضاحي بعد صلاة العيد وليس قبلها،
لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، من فعله فقد أصاب سنتنا، ومن ذبح قبله فإنما هو لحم قدمه لأهله ليس من النسك في شيء. رواه البخاري. واعلموا يا عباد الله أن الشاة تجزي عن الرجل وأهل بيته في الأضحية بشروطها الشرعية المعروفة، ويستحب أن يأكل ثلثا ويهدي ثلثا ويتصدق بثلث، كما ورد ذلك عن ابن عباس رضي الله عنهما. ونقله ابن كثير رحمه الله عن بعض العلماء في تفسيره لقوله تعالى: فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، إن من المشروع لكم في الآيات أن توسعوا على من استرعاكم الله عليه من الأهل والذرية، وخصوصا الأطفال، بسن العطايا والهدايا المباحة التي تدخل الأنس والسرور على أهليكم وأولادكم وقراباتكم وذوي أرحامكم، ولينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله خالق الخلق مالك الملك مدبر الأمر، امتلأت بحبه وتعظيمه قلوب المؤمنين، وانصرفت عن ذكره قلوب المختونين والمنافقين. لا يذل من والاه ولا يعز من عاداه، وهو الولي الحميد. نحمده على ما سخر لنا من نعمة الأنعام، وما شرع لنا من التقرب إليه بالأمثال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا يحل الذبح على وجه التعبد إلا له، ولا يذكر على الذبيحة إلا اسمه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي سن لنا الأضحية قولا وفعلا، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون بطلب مرضاته والبعد عن محرماته، واعلموا أن يومكم هذا يوم جليل، وأن عيدكم عيد فضيل. عن عبد الله بن قرط رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر ثم يوم القر. رواه أبو داود وغيره وصححه الألباني. عباد الله، إن عيدكم هذا وافق يوم الجمعة، والواجب على المسلمين إقامة صلاة العيد لحديث أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قد اجتمع في يومكم هذا عيدان، فمن شاء عزه من الجمعة وإنا مجمعون. أخرجه أبو داود وابن ماجه. ومن شهد صلاة العيد جاز له ألا يشهد الجمعة في المسجد ويصليها ظهرا في بيته، فإن صلى الجمعة مع الناس كان أفضل وأكمل له. ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد البشير النذير السراج المنير. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وللتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة، وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا خالد الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته البر والتقوى. اللهم أتم عليه نعمتك بالعافية والصحة والسلامة. اللهم أعينه وولي عهده على أمور الدين والدنيا. اللهم احفظ علينا إيماننا، واحفظ رجال أمرنا،
وارحم شهداءنا الأبرار، واحفظ الحجاج في المشارع المقدسة وبلغهم مقاصدهم من كل بر، وردهم إلى أهليهم وذويهم سالمين غانمين ماجورين. اللهم بارك لنا في عيدنا وفي سائر أيامنا، ووفقنا للأعمال الصالحة واجعلها لك خاصة، وتقبلنا منا بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تصنعون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.